عزوز سلامتنا تقبلونا إذا يوتيوب channel تعزبتي كم يتصنحون نزقوان زدلنا زيناتات حيزلكم قريبا لكم نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركتبولو حبريتاتات نابيتو مستعانو أقدموا ملقطي دما نوتيفيكيشن نخبت حكم زيناتات بوان نختكتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقوارنا يدول ملكت متواقع يترسعوم ناي ماخلاي مبرق كينات وصايتات بزلعل خنتات يوسخ ملاو سعيبهم امريكا زوصات حد وصايتات كاب هاجرات عرب كم تقبل محبارام هاجرات عرب نايت خينات وصايتات نا امريكا نمخفال نخدلوا متحسابان اب كبيد سنبادا اطحيلوان يركبالهم ات غداي بزملكات بسفي حوز اسمعكم حبريتا كليوم بتخالي وغن كبرات تعزبتي ايران حجونه توسدو سقمتات قصيلالام اب حنت واننتا ناي كويت زخونت ندادي اتصعن مركبون متقعت فنيالام ازي كبيد عنوتون اغاطيملو از غمزيلن كلام بريزيدنت امريكا دونالد ترامب مصاب بهر مستخفت ايتخفته دحر حجي اب تخينات كصنحو كم زيدولين بصوز كاب تخينات ايدوم زسحبلو مغدي نخدالولم انما مخرتهم تزاز محلافهم تصبصيبلهم قدما منستر اسرائيل بنجامين نتانياهو بوغنم اتخينات معسك زازمين زبل كاب غازيطنياتات زقربلهم حتم اتخينات اب كم زمعالتي كودا إلهم كغلصو كم زيكلو افليطم علوم ايران بوغنم صلاتنا خنقص عمينا كتبل غليصات ركبالا نا ايران مغليصات بزملكتون اتسمعوا وكالي حبريتا كليوم كسامو داتا حبيركم نصنحم حبيرنا نكتاتل بفلمام لعل حدور حزق قصره دماون امريكان اسرائيلن اب لعل ايران زولعو خينات نا امريكا بزح غنزب وصا نختكبر مغدادو سيعبو بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب هاجرات عرب نزن مخفال تدالوا كم زبلو تسمعلهم وهابيت قال وايت هاوس كارولينا ليفيت غازيطنياتات ابزهابو اونلاينلوم ليت مغلصين بريزيدنت امريكا دونالد جي ترامب امريكا نزخينات زوصات وصايتات هاجرات عرب نخشفنام ناي محتات دليت كم زلو من هاجرات عرب دحرت خويناتنا امريكا ناي تخوينات واغان مخفال نخدالوا تحابير يونالو كبلا غلصنالوم حج زلونا إيران كينات أمريكان إسرائيل زخفتو بمخانو هاجرات تزوبا وصايتات نمشفان كفادا دين زبلغن ازرارا بخوين لهم حجي نايز كير زلو خينات وصايتات ازيل علم خانون اتقجت كابزو لعت حيزو اب 10 دخلت معاتات طرح زغاط موصاي لعلي 16.5 بليون دولار كم زبصحن زتحابره خوينو اتقجت 36 معاتات قصيرو اب زركبل زلوان اتوصايتاتون نهيرو كم زخون تغليصلهم نزي سعيبو ممحدار ترامب مخزن اصوارو نمملان اتوفر نمقصالن كاب كونغرس توساخي 200 بليون دولار باجت حاتيتلون بريزيدنت ترامب قربت زلوم يمناو تنتان بوليتيكم شين هانت بوغنوم زخونه يخون سممع مقراز تخسي نايتو خنات ملؤ وصايتات ايران بندادي نختكفل زغدد كخونا لو كبلو موغ تقريبا مالوم بتتصرار دما ايران امريكا ابدردرنا هلوت متقعت كم زخفتت لا بمغلاص نزوره دقسرا بملو امريكان اسرائيلن كحساك خفلان نتزت زخون قدم خونتون اقميطات ركبالم از خمزيلن كولوناي ماخلاي مبرق سغات دحننت كاب علتنا بعلت ازي حدغنيا ناب زخون درجه يسغاغر كم زلو زتحبر خوينو ناي كويت بتروليوم كوربوريشن ابزوصو هصص مغلصي السالم زتبالت عباي زيت صاري ندادي اتصعن مركب اودب دبي دو إيلان كلاب بنا ايران درونات هاريما كم زعانوت غليصلهم كم صابصاب ريترز انتدا خوينم اتا مركب 2 مليون برميل ناي كويتن سعود عرب نداد صعينا ناب چاينا نممراح تداليا كم زنبرتي تغليصو زلهم از غمزيلن كلهم باب المندب اتخالي ايران كعصو يتبلو زلا مصابو خوين يركبالهم ايران نتمرخب بغيح بحر ابيلن كابنا بن هنداو قيانوسن ماخلاي بحرن زحلفالو اغدا سمر باب المندب كعصو يلا بمفررحم عابي شقلوت فطيرو يركبالهم باب المندب بمبراق مس يمن بمعراب مس جيبوتن ايرتران زداو اغدا سمتحلالف مرخبيم ايران امود اتلكاتيت امريكان اسرائيل بتصمدو ابلعلي ادب داب مس جمرا نتن وشمت عمان مس وشمت عرب زراخب مصابو بهرمز بمعصاو قلولاو قرب ندادن كالا حلقت نغراتن اخت لا تركب حج خان من باب المندبون كتعصو كم تخليا تفرارح زلم ايران امريكان اب ايران اغارس وتادراتان توافيرم كال جنبار كتكفت مخانيا تفرارح زلم مس اسلام وحلوا سورة ايران طبق ركب زلو مع خنزينا تاسمين نوتادراو منجتات ايران بمتقاس ابز زرغو حزينم ايران باب المندب حدا كاب اقدست متحلالف مراخبي ايران كا اب العلز مصاببو سغات نمفتار دليتن عقمنا لو مبالم اتا مع خنزينا غليصالم امريكان تا قند مدبر ندادي ايران زخونت دسيت كارغ انت اتقعم ايران كا بمصاببو باب المندب زحلفا مراخب كم تتقعا تفرارح زلم بريزيدنت دونالد جي ترامب قدمي حيدت معاتات ندسيت كارغ كقوصاصرا كم زدليو بوغع حبير نيروم اتن كابوش مت عدنن هنداو قيانوسن زبغسا مراخبكا ناب اوروبا يخون نا معرباو عالم نخحلفم بباب المندب ابيلن ينزحلفم نغيح بحري مترب سويزنون
ሰጊረን ካብ ናብ ማእኸላይ ባሕሪ ይኣትወም እዚ መጻብቦ ካብ ምዕራብ ናብ ምብራቕ 36 ኪሎ ሜትር ጎድኒ ክህልወን ከሎም ካብ ደቡብ ናብ ሰሜን ድማ 115 ኪሎ ሜትር ንውሓት ኣለዎ ንቀይሕ ባሕርን ንማእኸላይ ባሕርን ዘራኽብ መትረብ ስዊዝ ኣብ 1899 ምስ ተኳዓተ እዩ ኣገዳስነት ባብኤል መንደብ ዓዚዙ መትረብ ስዊዝ ኣብ መንጎ ኤሮፓን ኤስያን ዝሓፀረ መራኽብ መስመር ንክህሉ ዘኽኣለ ሰብ ዝሰርሖ መትረብ እዩ ድሕሪ ምኽፋት መትረብ ስዊዝ ቀይሕ ባሕሪ ሓደ ካብ ኣገደስቲ መስመራት መጓዓዝያ ባሕሪ ኮይኑ ኣስታት ሓደ ረብዒ ካብቲ ብባሕሪ ዝጓዓዝ ነገራትካ ብቀይሕ ባሕሪ ዝሓልፍ እቲ 20 ሚእታዊት ካብ ጠለባት ነዳድን ጋዝን ዝመሓላለፈሉ ዝነበረ መጻብቦ ሆርሙዝ ድሮ ካብ ምጅማር እዚ ኣብ መንጎ ኣሜሪካን እስራኤልን አንጻር ኢራን ዘካይዶ ዘለዋ ኩናት ብኢራን ተረጊጡ ይዝርከብ ባብኤል መንደብ እንተተዓፂኻ እቲ በዚ መስመር ዝሓልፍ 12 ሚእታዊት ካብ ጠለባት ነዳዲ እዚ ዓለሙን ደው ክብል ተኽእለሎም ካብ ሃገራት ማእኸላይ ምብራቕ ኤስያን ዝብገስ መዓልታዊ ማእኸላይ ገምጋም 5 ሚልዮን በርሚል ነዳዲ ብባብኤል መንደብ ከም ዝሓልፍ ጸብጻባት መምሕዳር ጸዓት ኣሜሪካ የመልክት ብዘይካዚ 8 ሚእታዊት ካብ ጠለባት ባህርያዊ ጋዝ ዓለሙን ብባብኤል መንደብ ዝሓልፍ እዚ ስለ ዝኾነ ድማ ምዕጻ ባብኤል መንደብ ንሙሉእ ዓለም ከናውጾ ከም ዝኽእል ተገሊጹ ዘሎም መጻብቦ ሆርሙዝ ምስተዓጹ ኣገዳስነት ቀይሕ ባሕሪ ኣብ መጓዓዝያ ባሕሪ መሌስያ ዓዚዙ ዘሎም ስዑድ ዓረብ ብምብራቕ ብወሽመጥ ዓረብ ተፍርዮ ነዳዲ بمصابو هرمز غيرا كتحلفو سلازيكالت نتي امبراق قيح بحر وي معراب سعوديا زركب ودا بيانبوم انات تقمت معالتاو مليونات براميل نداديا بمترو سويزن باب المندب انت محلالف سلام سعود عرب كابتي امبراق تهاجر زلو علاطات ناي ندادي ناي معراب تهاجر زرغاح تبوتا تخيلام سلاز صنحت مصابو هرمز منقد دالو انو حلامبر كم تنكالوت مشمت عرب ملو نملو كم زي عصواي تغليصو زلم باب المندب بزيكا غاز ندادن زصعنا مرخب كاله ناي مغعازيا اخلن كاله حلقت نغراتن زصعنا مرخبون بزي مقصصار زحل بفالو اقداس مراقب معرابيان مبرقوين كفال اذا عالميم باب المندب انت تعاتيو لقع كم تاكتش 21 بانديرا ناي باناما زلو كونتينرات تتصعن عباي مركب اما اخلاي مترب سويز تشخيلانه مسمر مسعات وتم زصعب قلولاو كسعب مخانون تغليص زلم معصا باب المندب مرخبن كاب اسيا تبغيسن بدو افريكا تخاليلن نخخدا سلازغددن مدو نغاي قرباتن عابي موسى واغان كختل دماغدنيم إيران أبلعلي باب المندب زحالفا مراخب متكعت بمفتصام كتعطون تدا خوينم بتوم أبي منزركبو بازد قفون زمولن عطوات حيلتات حتي أختا كايدوم حدا كاب حلف تحتي سمو كي تقسن رويترز أبزهاب حبريتم نيران بمدقاف نباب المندب نمعتا بوتا درو عغمي تداليوم كم زلو يقاليتوم بعشران شومتن مقابيت عطوات حتي ناب إسرائيل مسرائيلات توكيسوم ازد حرواي كونات أمريكان إسرائيلن أنصار إيران كابزل على مجمرتا جيزي زقبر ومخاني تقليص ظلم إسرائيل ون كلتا كابي من زتبقس مسائلات أبسمين كلو كم زبر عنا تقليصام أتومنتي يمن مسكيح بحري تواسن خبابيتات تقاطيرهم زركبوا عطوات حتي نحماس زلوهم دقف نمرأي إسرائيل بمقاومن أبلعلي بباب المندب زحالفا مراخب ترقاقام متكعتي يكايدو من بارو ميزكر أبلعلي ميتن قداوان مراخب بدرونات مسائلات متكعت بمفتسامكا كلتا مراخب كتحلون كلو 4 بحرينياتات وين قاتيلهم يم أب حدار كتش 23 عطوات حتي هليكوبتر بمتكع نحنت ببريطانيا أتونا ناي صعنت مركب أب كبابال المندب كم زجوي واوني ذكر عطوات حتي ولا دا أبلعلتن مس إسرائيل ركب زلوان مراخب تراح يتكع من بارم يحبروا بر أبلعل زخونا مركبهم متكعتهم زفتم نيرم كمصيت غا حالة نداد كونتينرات زملا لسات كالات علم كال مسمر كتقاما تجديدانين اتحط زكايل وزن بر متكعتات دوز بللو أمريكا حتى إدم هيوم سلا زختهم يوم كتبلن كلام عطوات حتى بوغنم أمريكا سلازن سحابت نتمت كعت دو كم زبل ويم زقلصوم انتقونا تنتنت عطوات حتى نتي أبلعل باب المندب زقبر وزن بر تقطي داغما يكجمر ويخل يوم زبل سكفتاتات كم زلوهم يقلصوم لعلو هاي علم لخا وكيل معصا أبو هرمز واقع حدا برميل ندادي كاب أساس $7 نابلع لي 115 دولار كب أبيل وزل خوينو معصا باب المندب أنت توسيخ وخام واقع حدا برميل كندك بتصحن مخانو نمقماتو أتقامي خوين زلوم أزا أبزخون الأوان ترامب هرمز والا كوا أي كفت كونات كودا كم زدلي تقليت زلوم بريزدان دونالد ترامب والا كامت أبو هرمز بسفح كفالي تعاطم نسوقنة أنصار إيران زقبرو وتهدرو وفري دو كبل كم زدلي نمسارحتون عم خرتون قليص لهم كبل غازيتا وول ستريت جورنال قال حلهم ات غازيتا نسبه ستان ممحدار واشنطن تقيسو كم زحبرهم نتوساني ماياو مسمر زخونه هرمز نمخفات زقبر وتهدراو تلخوم نتغجت كاب تحسبو غزي ب4 كساب 6 سامنتي
ከናውሖ ከም ዝኽእል ፕሬዝዳንትን ተሓጋገዝቱን ገምጊሞም እዮም ይብል ኣብ ክንድኡ ኣብ ሓይሊ ባሕርን ሓይሊ ሚሳኤላትን ኢራን ከቢድ ጉድኣት ወሪዲ ብዝብል ገምጋም ነቲ ሕጂ ዝካየድ ዘሎ ውግእ ኣብ መወዳእታ ንምብጻሕ ይሓስብ ከም ዘሎን ንኢራን መስመር ዳግማይ ንምኽፋት ብዲፕሎማስያዊ መንገዲ ጸቕጢ ክግበር ከም ዝሓይሽን ኣብ ዝብል ሓሳብ ምብጽሑ ይገልጽ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ቀዳማይ ሚኒስትር እስራኤል ቤንጃሚን ነታንያሁ ሎሚ ኣብ ዛቦ መግለጺ ኣብ መንጎ እስራኤልን ኢራንን ዝካየድ ዘሎ ኩናት ልዕሊ ፍርቂ ሽቶታት ከም ዝበጽሐ እኳ እንተገለጸ እቲ ኩናት መዓስ ከም ዝውዳእ ግና ናይ ግዜ ገደብ ካብ ምቕማጥ ተቆጢቡ ይርከብ ኣሎ። ቀዳማይ ሚኒስትርን ንኒውስ ማክስ ኣብ ዝሃቦ ቃለ መሕትት ብርግጽ ልዕሊ ፍርቂ መንገዲ ኢና ዘለና ግን ናይ ግዜ ሰለዳ ክንገብረሉ ኣይደሊን ክብል ተሰሚዑሎም ልዕሊ ፍርቂ ናይቲ ኩናት ከም ዝተዛዘመ ዝወሰኸ ኔታንያሁ ግድን ምፍጻም ተልእኾታት ዘይኮነ ንውሓት ግዜ ክብል ገሊጹሎም። ብዛዕባ እቲ ዝተዓጽወ መጻበቢ ሆርሙዝ ዳግማይ ንምኽፋት መደብ ከም ዘሎ ዝተሓተተ ኔታንያሁ በአሜሪካ ዝምራሕ ወታደራዊ መፍትሒታት ከም ዘሎ መላኺቱሎም እንተኾነ ኣሜሪካ ንደሴት ካርግ ንምቁጽጻር ሰራዊት ክሰድድ ኣይሰድድን ዝብል ሓዊሱ ተወሳኺ ዝርዝር ሓበሬታ ክህብ ከም ዘይደሊ ገሊጹ ዘሎም። ቀዳማይ ሚኒስትር ኔታንያሁ ብዛዕባ እቲ ናይ ነዊሕ ግዜ እንድሕሪ ኩናት ፍታሕ ክዛረብ ከሎ ሓዱሽ ሓሳብ ዘቕረበ ኮይኑ እዚ ድማ ካብቲ ኢራን ቁልፊ ጂኦግራፊ ዕንቅፋት ዘለዋ ዞባ ወሽመጥ ዓረብ መስመራት ነዳድን ጋዝን ምዝንባልን ዘጠቃልል ኮይኑሎም እቶም መስመራት መተሓላለፊ ሓይሊ ብስዑድ ዓረብ ኣቢሎም ናብ ቀይሕ ባሕሪ ብድሕሪ ድማ ናብ ወደባት እስራኤል ኣብ ማእኸላይ ባሕሪ ክመሓላለፉ ከም ዝኽእሉ እዩ ኣመላኺቱ ዝርከብ ዘሎ። እምበኣልከስ ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዘደልኒ ሓበሬታ ዝመስል ነይሩ። ብኻሊእ ዜና እስካዕ ንራኸብ ሰላም።